كوكو لي في عسلامة ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باش نحاول نقدم لكم 3 astuces pour faire un gommage naturel fait maison. قناع لتقشير الوجه. نعرفوا اللي البشرة نتاعنا تتعرض للعوامل الخارجية، منها الهواء، منها الشمس والغبرة والبوليسيون وغيرهم من العوامل الخارجيه اللي تسكر لنا لي بور نتاعنا، تسكر المسامات نتاع الوجه نتاعنا. وقت اللي تسكروا المسامات لابو تولي الغاسبير مال، وبالتالي تولي تراكمات نتاع وسخ. وكيف نحطوا كريم على وجهنا ما عادش تشربها وتقبلها بالباهي. دونك يلزمنا ديما نعملوا ان غوماج نحو بيه الاوساخ المتراكمه ونحو بيه الزيوت زاده المتعلقه في وجهنا، ونظفوا وجهنا ونحلوا بيه اوسي لي بور، نحلوا بيه المسامات باش كيف نحطوا نيمبورط كال كريم يشربها الوجه ويقبلها ويتغذى بها. دونك وقت اللي نعملوا الغوماج القناع تقشير الوجه البو نتاعنا، دونك شنو يصير لها؟ اللي هي باش تتفرهد بيان سور وباش تنظاف وباش تقبل لنا لي كريم اللي باش نحطوهم وباش تضوى وباش تتنور. دونك سورتو اللي توا جاينا الصيف، دونك يلزمنا ننظفوا وجوهنا خاطر نتعرضوا ياسر للشمس. سي بور سولا حاولت نعمل لكم ان ماسك، معناها بسامحوني معناها ان غوماج اكليرسيسون، معناها نقشروا وجوهنا وفي نفس الوقت نحاولوا باش نبيضوها pour éliminer معناها l'apparition des taches brunes, la pigmentation اللي تتصب لنا فيهم الشمس، سورتو احنا توا في ربيع وداخلين على الصيف. والماسك الثاني باش نعطيه اللي عندهم لابو سنسيبل البشره الحساسه، باش ما يتقلقوش برشا وقت اللي يعملوا قماش، خاطر هو القماش عمليه تقشير البشره. دونك فما اللي يتقلق منه و il préfère de ne pas faire ce genre de masque. دونك باش نحاول نعطيهم دي ماسك بور لي بو سنسيبل باش من اليوم يعاودوا يعملوا لي ماسك نتاعهم سون سافوار دي بروبليم. و جونغ ثاني نتاع بس سامحوني جونغ ثالث بليتو نتاع الماسك اللي هو بليتو نتاع تقشير الوجه، باش نحاول نعطيه عندهم لابو سيش اللي عندهم البشره الشيحه. دونك les ingrédients نتاعنا des ingrédients bien sûr naturels موجودين في اي دار. donc je vais commencer avec le premier القماج نتاعي الاول اللي هو او كانيل وبالسيترون. الكانيل اللي هي القرفه والقرص. باش نوريكم لهنا باش ناخذ une cuillère à café. انا اليوم مانيش مستحقه الحقيقه القماج، دونك جو با فير معناها une grosse quantité juste باش نوريكم لكم نتوما كيفاش نعملوا. وناخذوا شويه سيترون. الكانيل راهي معروفه راهي très efficace pour éliminer l'apparition des taches brunes وباش نقصوا منهم البيغمونتاسيون اللي عندها كلا في وجه واللي عندها بقايع كحل في وجه غامقين برشا عليه وعلى الكنال. كيك سوا يعملها كوم ماسك والا كوم غوماج ياسر تحفونه وتري رابيد، تحرق شوي سي فري كيف نحطوها على وجوهنا مي سوني با غراف فيو ليفيكاسيتي نتاعها. نحاولوا نحركوه بالكدا بالكدا لين يولينا اوموجين، لين نتحصلوا على بات. والقماش كيفاش نعملوه موفمون سيركولير، ندوروا هكا على وجوهنا موفمون سيركولير. وكان سي فولي معناها تستعملوه كماسك فو بوفي اوسي تخلوه هكاكا انفيرون 15 مينوت بوي رانسي ا لو تيت. ومن بعد تحطوا الكريم ايدغاتونط نتاعكم دو جور اللي مسنسين تحطوها. بون فوالا لهنا ولا سايي عندي اون بات homogène. باش نحاول نهبط لا ماتيير الموجوده في لي كوتي الكل. دونك باش نزيد طريف قرص
et voilà, c'est bien terminé. Voilà la texture، ماهيش عاقدة ياسر وماهيش جارية برشا. هذا بالنسبة للقماج متاعي الأول. باش نحاول نوريكم لا تكستور كيفاش. فوالا باهي. توا باش نوريكم دوزيام قماج، ماهوش ماسك سامحوني، دونك سي ان قماج قناع لتقشير الوجه. هذا الاول لو قماج اكليرسيسون. الثاني اللي هو بالنسبة اللي عندهم البشرة الحساسة. شنو باش نستعملوا فيه؟ باش نستعملوا فيه الميل اللي عندي لهنا، ميل 100% ناتوريل، عسل النحل. وباش نستعمل معاه الجليسيرين، معروف الجليسيرين اللي هو إدغاتون ويستعملوه للبو سنسيبل. وباش نستعمل معاه حبة البركة اون بودر عندي لهنا، ماهيش مدقوقة ياسر مهشوشة شوية، باش تعطيني ليفين تاع القماج، ليفين تاع القماج اللي هو محبحب يبدا هكا شوية. باهي دونك باش ناخذ المغرفة متاعي، باش نحاول نحي منها الكونتينو. فوالا باش نعاود نستعملها باش نعمل بها الماسك الثاني. دونك باش ناخذ مغرفة متاع عسل، هذه مغرفة متاع عسل. جو trouve vraiment du mal باش نصور على خاطرني شاده بايد وقاعده نحرك بايد. فوالا سي با غراف كان بقى شويه. دونك باش ناخذ une cuillère من حبه البركه ا كافي بيان سور، وباش ناخذ الجليسيرين كوم ان élément hydratant، وزاد il agit sur la sensibilité de peau. باش نحط environ demi cuillère معناها دو كافي بالنسبه للجليسيرين، كلك غوت معناها. وباش نحاول نحرك ونشوف، خاطر عندي لهنا العسل معناها ماتيير ديجا معناها ليكيد، دونك ما نحطش اسي من الواحد من الجليسيرين. وكالعاده نحاول نحركها لين تحصل على لاباط اوموجين. الغالب نحرك بالسيف. Vraiment, j'ai pas trouvé une solution pour faire. Bismillah. Voilà. دونك لهنا القماج بور لا بو سنسيبل فيه الميل، فيه العسل الطبيعي، وفيه الجليسيرين، وفيه حبة البركة. فوالا سامحوني اما مانيش قاعده نحرك فيهم كوم الفو، فيو اللي كيف ما قلت لكم شاده بايد وقاعده نصور بايد. مي فوالا جيسبر كو معناها لي زانغريديون عرفتوهم و لابليكاسيون نتاعهم زاد كيفاش تعرفوها كومون اون في. فوالا هذه تكستور اللي نتحصلوا عليها كيما العاده، ماهيش ترو ليكيد وماهيش عاقده برشا، بين البينين. باهي هذا بالنسبه دوزيام ماسك. توا باش نمشي للتروازيام ماسك اللي هو اللي عندهم بشرة سامحوني، هذا معناه اللي عندهم بشرة دونك سنسيبل. هذا متاع الكانيل والقارص اللي عندهم بشرة معناها ان بو بيغمونتي فيها الكلف. وهذايا الماسك بالنسبة للعباد اللي عندهم بشرة نو إدغاتي، معناها بشرتهم ساش شيحة. باش ناخذ شوي من مارك دو كافي اللي هو البن تاخذوه متاع الكافتيير.
ما تاخذوش رطب، ما تاخذوهاش قهوه نتاع ززوه، لا يلزمها تكون بن نتاع كافيتير مهروش احرش شوي. فوالا. وباش ناخذو معاه الويل دامون دوس. باهي، ما نبلغش في الحطين نتاعي، نحرك وبعد نشوف. دونك لهنا دوماج الوحده نتاعي مهلوكه. جي با راماني اون اوتر كويير مي سي ني با غراف. انا اليوم جوست معناها نحب نوريكم لكم انتوما كيفاش، مانيش باش نستعملهم انا اليوم هذوما خاطر مانيش مستحقة لهم. دونك ناقصه شوي باش نزيد شوي. بارفي. فوالا. لي ماسك سامحوني، لي غوماج هذوما القناع تقشير الوجه نجموا زاده تستعملوهم في الايد راهم، وفي الكو تنجموا تعملوهم على ايديكم زاده. فوالا. خاطر احنا ديما نتلهو بوجوهنا وجامي هكا كان نتلهو بيدينا نعملوا لها غوماج والحكايات هذوما، نحسوا الحكايات هذوما مقتصرين على الوجه. هو باغ كونطخ لا، بداتنا كل ما استحق الغوماج باش نحلو بيه المسامات. الغوماج هو بوغفيون بالاساس، منظف ومطهر للبشره. فوالا لي 3 غوماج. دونك الغوماج الاول نتاعي اللي هو فيه الكانيل وفيه القارص فيه السيترون، اللي هو ان غوماج اكليرسيسون. داكوغ. اللي عندهم بيغمونطاسيون، اللي عندهم تاش برون، اللي عندهم الكلف، اللي عندهم قايع بكل في وجوههم. بالنسبه لهذايا سي ان ماسك بور لا بو سنسيبل، اللي هو فيه حبة البركة وفيه العسل الطبيعي وفيه الجليسيرين. والماسك الثالث اللي هو بور لابو سيش اللي عندهم بشرة شيحة برشا. دونك سي ان غوماج هيدراتون، فيه المارك دو كافي اللي هي البن نتاع القهوة نتاع الكافيتير الحرشة شوية، وفيه زيت اللوز الويل داموند دوسا. فوالا لي 3 غوماج. Alors, merci pour votre attention. Merci de mettre un petit j'aime et de s'abonner. Et à tout de suite. N'oubliez pas de mettre vos commentaires. Bye bye.